يوم جاية. طيب ماشي. الله شحاتة تعبان ومش مستحمل. خلاص انا ما بقتش قادر. ايه ده مالك يا راجل فيصتي بدري كده ليه؟ دي ليله عيد والناس كلها سهرانه. اسكت يا سعاد، طول النهار عمال الف على كعابي رايح جاي رايح جاي لحد ما استويت. يا راجل يوه، بطل صلبطه وقمطش وشك بشويه ميه وانت تفوق. دي ليله سهره صباح يا سعاد. حرام عليك، انا هموت وانام. وسيبني في ليله زي دي، ده برضه اسمه كلام؟ ده حتى تبقى عيبه كبيره في حقك. سعاد انا جتتي مش خالصه. يوه مالك يا راجل، ما انتش على بعضك كده ليه؟ حبيبي بقى سعاد بقى شحاتة. يوه يا شحاتة. يعني ما وحشكش السهر معايا؟ اصل بصراحة سعاد ركبي مخلعه ومفاصلي سايبة. بس كده؟ هرم لك عضمك بأكلة تصلب بطولك. يا راجل هو انت شطبت ولا ايه؟ اصل سعاد ظهري قافش وكعابي ايضا نار. بس كده يا كوكو، حطها في شوية مية وملح وهي طش طش طش. بقولك يا سعاد، هي الليلة يعني لازماكي قوي؟ الظاهر ان انا مش لازماكي يا شحات. مش العبارة سعاد بس. هو انت لسه هتبس بس وتخلصنا بقى؟ انت عارفة يا سعاد؟ ايه؟ انا مش هطص وشي بشوية مية بس. انا هخش اطص في الدش على طول عشان افوق لليلة الصباحي. انشطين ومية عشقتكم عينيا يا غالين عليا يا غالين عليا يا غالين عليا يا غالين عليا يا اسكندرية يا اسكندرية. لموني غاروا مني قالوا لي مش عاجبك في يا نهار اسود، ايه ده الجرمة ده؟ يا لهوي ليلتك السودة يا شحاتة. ايه اللي انت عامله في نفسك ده يا شحاتة؟ كده تستوي تاخد لك لطشة برد. ده انا هاخد فيك ست اشهر. اللي جاب اخواتك يا شحاتة؟ مش قلت لك السهرة ليلة صباحي؟ لما اخش وسط نفسك في حريم قاعدة، وتعالى عشان نلحق لك لقمة وحبة ترمس. يلا يا بيه حكوكو.